حصة اليوم سنناقش التمرين الرابع كونترول داناليز خاص بشعبة اسمها لا فاكولتي دو تازا. الوغ فكرة الإجابة عن هذا التمرين هذا تتلخص في التمرين الذي رأينا في الحصة السابقة. التمرين في الحصة السابقة عندي اف من اي دون ار، دونك عندي اف uniformément continue sur i، uniformément continue متصلة بشكل منتظم على اي، وخدينا واحد لا سويت اكس ان doit prendre ses valeurs في هذا الانترفال فاش اف uniformément continue، donc il prend ses valeurs في هذا i، donc xn est une suite de Cauchy في هذا الانترفال et prend ses valeurs في هذا الانترفال i، donc xn est une suite de Cauchy في هذا i في هذا الانترفال i، وبينا ان f de xn عطانا كذلك une suite de Cauchy، ولكن بما ان f من i dans r يعني l'ensemble d'arrivée de f هو r، دونك ف f de xn هاد لا سويت غتكون une suite de Cauchy، دونك في r لي فالور نتاعها غيكونوا في r بطبيعة الحال. الان عكسي نفس الفكرة في هاد التمرين هذا اللي مطروح في هاد الكونترول داناليز، ولكن اليوم غنشوف واحد الفكرة اضافية، هو ان يعطيك مثلا واحد لا سويت ان une suite de Cauchy في واحد qui prend ses valeurs في واحد l'intervalle a، دونك ويعطيك واحد الدالة مثلا f كتشوف f de an، لقيتها عطاتك une suite de Cauchy، كتعرف ان هاد f est uniformément continue sur l'intervalle a، لقيتها عطاتك une suite de Cauchy كتعرف بان هاد f n'est pas uniformément continue sur a. هذا بالنسبة للتمرين اليوم، خلينا نناقشوا هاد الفكرة ديال هادي ثم نرجعوا للتمرين كونترول داناليز. دونك هادي سبقا بينا مبيانيا بان سينوب جي دي اكس كتساوي واحد على اكس pour tout x strictement supérieur à 0، بينا ان ني با uniformément continue. مثلا نطلبوا منا هاد الدالة، مثلا بين ان الدالة h دو x كتساوي واحد على x ني با uniformément continue sur l'intervalle ouvert 0 1. شنو كدير؟ مثلا كتاخد واحد لا سويت دو Cauchy واحد على n، واحد على n c'est une suite de Cauchy، on peut le démontrer facilement. هنا سويت دو Cauchy يعني مهما يكون إبسيلون أكبر من 0 فإنه يوجد واحد كرونتان ينتمي إلى n، بحيث مهما يكون n أو m أكبر من هذا كرونتان فإن لا فالور أبسولو دو هادي un. إلا بغيت تبين un سويت دو Cauchy m موان un خصك تلقى صغر من إبسيلون، دونك هنا هادي بسيطة، تاخد واحد على m موان واحد على n الصغر تساوي لا فالور أبسولو ديال واحد على m زائد واحد على n. دونك هذا راه بينا سابقا كيفاش تبين نسبة دو Cauchy، يعني هادي اللي كتساوي لنا دونك لا فالور ابسولو ديال واحد على m هي واحد على m، هادي كذلك لا فالور ابسولو ديالها هي واحد على n. دونك يكفي ان تبين ان هادي صغر من إبسيلون سور دو، هادي كذلك تبين انها صغر من إبسيلون سور دو، دونك اللي كيساوي لنا إبسيلون. دونك هادي سيت اون سويت دو Cauchy فاسيل ا ديمونطري، عكس هاد لا سيري هارمونيك ديال هاد لاصوم ديال واحد على كاد بينا بان سوني با سويت دو Cauchy ديك ديفيرجونت، ولكن لا سويت واحد على n سيت اون سويت دو Cauchy. دونك كتاخد هاد لا سويت دو Cauchy واحد على n كي برون سي فالور، كتاخد لي فالور ديالها بعدا في هاد الانترفال 0 1 بوغ n ينتمي ل n ايطوال. دونك غتشوف h دو واحد على n، شوف واش غتعطينا سويت دو Cauchy ولا لا. h ديال واحد على n واحد على n كيساوي لنا n، donc n ce n'est pas une suite de Cauchy parce qu'il tend vers plus l'infini، elle est divergente. donc نستنتجو ان هاد h n'est pas uniformément continu sur هاد l'intervalle 0 1. فقاش كتكون suite divergente؟ يعني الا عطاتك plus l'infini ولا moins l'infini ولا les deux suites extraites
مثلا U2N مع U2N زائد واحد. دونك ما عندهمش لا ميم ليميت، n'ont pas une seule valeur d'adhérence. دونك نرجعو لتمريننا. عفوا. alors نستمرين. soit f une fonction réelle dérivable sur l'intervalle 0,1 tel que f' de x. la valeur absolue de f' de x أقل من واحد. on considère la suite en كتساوي f ديال واحد على n لكل n من n étoile. montrer que en est une suite de Cauchy. فكرة كما رأينا في التمرين السابق، قلنا إلا كانت عندك f بريم est borné sur واحد l'intervalle f بريم est borné، دونك كنستنتجو أن هاد f إليبسيجيان سوغ سيت انترفال لا كتكون ليبسيش على داك الانترفال. وكذا كيكون عندك التكافؤ، ولا كانت اف ليبسيش يعني اف بريمي بورني. وكنعرفو ان الا كانت عندي شي فونكسيون ليبسيشيان ليبسيش فكتكون يونيفورمومون كونتينيو. الا كانت يونيفورمومون كونتينيو كتكون كونتينيو، يعني هذه هي بلي فورت هي ليبسيشيان، عاد يونيفورمومون كونتينيو عاد كونتينيو. بالعكس غير صح، ما كيعنيش ان كانت كونتينيو غتكون يونيفورميمون كونتينيو، الا كانت يونيفورميمون كونتينيو ما كيعنيش انها تكون ليبسيش. المهم حنا بينا في التمرين السابق ان الا كانت عندي شي فونكسيون ليبسيش فهي غتكون يونيفورميمون كونتينيو كذلك بيناها. المهم تا عندك اف بريم بورني يعني اف ليبسيش يعني اف كذلك غتكون يونيفورميمون كونتينيو سور لانترفال هذا. وعندك واحد على ان est une suite de Cauchy qui prend ses valeurs في هاد l'intervalle. دونك لأن واحد n اللي عطيتو لا فالور واحد، دونك واحد هي واحد، دونك il prend ses valeurs في هاد l'intervalle. دونك فا اف ديال واحد على n يعطيك بالضرورة une suite de Cauchy كيما شفنا في التيوريم. فين هو؟ عفوا التيوريم واش شفت المهم نشوف رجع التيوريم. هاي اذا كانت عندك اف من ا دون ار يونيفورميمون كونتينيو في هاد ا، دونك il prend ses valeurs dans R. alors xn وكانت عندك xn est une suite de Cauchy في A، دونك f de xn كتكون de Cauchy كذلك، ولكن غتكون f de xn est suite de Cauchy prend ses valeurs في R لأن عندي f من A dans R. ونا ديمونطري صا في هاد ليكزيرسيس هذا. دونك بالنسبة لتمرين آخر رأينا طريقة إجابة عن هذا التمرين هذا، دونك بغيت نجيو بنفس الطريقة اللي رأينا في التمرين السابق. دونك كيفاش تبين أن واحد الدالة يونيفورميمون كونتينيو أو با، سينون on peut répondre cet exercice là. هذا دونك لو ميم كونترول عاطينك هاد الدالة اف اكس كتساوي كوس اكس كاري، وهما عاطينك لي سويت باش تخدم. دونك الا حسبت ليميت ان موان في ان في لانفيني غتلقى مثلا عطيتك الزيرو، وعندك غتشوف. المهم نفس الطريقة كما شفنا سابقا باش تبين دير لا فالور ابسولي ديال هاد اف ديال هاد التعبير موان اف ديال هاد التعبير، ولا عطاك واحد اكبر من واحد الابسيلون، دونك كتستنتج بانها ني با يونيفورميمون كونتينيو. وهذا قلنا باش تبين ليبسيش يعني الا لقيت الديريفي هذا ديال الجي يعني بوغني يعني كتخدم بالطاف. هما عاطين في الحقيقة عاطين مساعدات ولا ما يعطوش. دونك هذه هي الطريقة، يعني مشتقة ديال الدالة بورنية كتخدم الطاف. هذا نفس التمرين. إلا بغيتو تجاوب على التمرين الآخر. إذا شكرا لكم على المتابعة، نلتقي مع تمارين أخرى. شكرا لكم.